السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوان، إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة. بغينا ندير لكم فيديو تاع بوخفيف قبل من نبلاصو demi-moteur تاعنا. Bon، كاين بزاف ناس تشكي على ال problème تاع les vitesses يقسيحو في ال Compiz، في ال Symbol. المهم اللي فيهم la boîte، اللي فيهم l'embrayage câble ماشي hydraulique. Bon، كاين بزاف في يبدل disque plateau يقعد له le même problème، هو يشك في ال disque plateau ويقعد له le même problème، premier يقساح، deuxième يقساح، خاصة في ال circulation. Bon، كيما تشوفو هنايا كاين واحد une boule هنايا، هادي كي تعيا دينا هذاك ال problème. هادي الانسان كيبدل disque plateau ولا يدير vérification كيما هكا تاع محرك، يدير طلع على هادي la boule، هادي دير مشكل تاع les vitesses يقسحو. وفي بعض الاحيان دقيقه تشوف الركب ال fourchette. Bon، راني ركبت la bitte، la fourchette. في بعض الاحيان نشوف ال fourchette دير هكا، دير vibration كي يكون المحرك marche، هذه كاع من هذيك la boule. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.